يجي علاوي. علاوي علاوي، شلونك قلب؟ اريدك تحكي لنا هذا الموقف ذيك المرة، الرجال يصور بابنه. ايه ما كملت. وابني. ايه. غير تغطيت ببطانيتين بالليل وافكر لحد الان بيك فشله مستحيل. ليش؟ يا اخي هو مين فات بذاك السيد؟ ما ذاك السيد صار. ذاك بهذا؟ بذاك السيد من ذاك فات هيك رايح. ايه. هاي فات طالع بيها. ايه. منين جيت؟ جيت من هنا. ايه جيت منه. هو خطيه طابق غاد هو وابنه. ايه. يصورون دجاج. يصور دجاج. هو ابنه حط موبايل وهو واقف ويصور ابنه وين عليه؟ انا قاعد يصور بيه خطيه. كان شو يسوي؟ يعني شلون اخذ من خاطره وهاي. ايه. هاي وقفته على الصوت، هاي وقفته. شو خل نشوفها؟ هاي وقف، هاي وقفت على البايسكل. ابنه يصور، انا قلت هذا متابعني، ها شوف يسوي لابنه هيك. كيف انا قاعد هاي خطيه ابنه وجاهل. ايه. من خاطره اتواضع. واسمعه يقول لابنه بابا عوفه عوفه هذا مخبل، باوعي ماكو بس هاي الشوله. شو شلون؟ يا هاي الشوله؟ بس هاي ماكو احد يقول له عوفه عوفه هذا مخبل. باوعي قلت هذا قاعد يلهب ابنه، هم إيه. رديت له هيك وهاي. ايه. كان يقول لي وخر منا خلي ابني يصور ذني الكلاب وخر. يا قصدي يصور ذنيك؟ اي ذني الكلاب غاد قاعدات. شلون استحيت؟ وعلي حتى انا بس انشر الفيديو والله زعمه صدق زعمه. بطلت حتى انا مستحي. صدق زعمه.